اهلا الخوت، مرحبا بكم في الحلقة 6 في Common Words. في هذه الحلقة غادي نتعلموا كلمات زوينين وكيتستعملوا بزاف. عاوتاني كيف ما العادة غادي تستافدوا معايا. Let's get started. Common Words Chapter 6. There, there, there. Stay there, stay there, stay right there. الا ما بغيت شي واحد يقرب مني كنقول ليه بقى تما، stay right there. There هذه اللي كنستعملو، there, there كلمة واحدة، there, there. Stay there هي ما تزيدش تقرب، بقى تما. There هو تما، كنهضر على البلاصة. ولكن l'exemple اللي عندي هنا: there you go, there you go, there you go. There you go هو المعنى ديالها هي voilà. يعني شي واحد كتشرح ليه وعاود قال لك واش زعما هذه ولا هذه، كتقول ليه voilà انت فهمتي. There you go, there you go، فهمتوا؟ Voilà, there you go. L'exemple الاخر هو so. So عنده بزاف ديال الاستعمالات. ممكن نستعملو باش في apology, to apologize، يعني الاعتذار، باش نعتذر وكنقول I am so sorry, I am so sorry. هنا كتعبر على الدرجة ديال شحال انت بقى فيك الحال، زعما بقى فيا الحال، اسف، درجه الاسف. I am sorry هي انا اسف. I am so sorry انا اسف جدا، يعني كتزيد من الدرجه، so sorry. وهنا so ممكن نستعملوها عاوتاني في شي حاجة اخرى. So ايوا هي هادي، ايوا. شي واحد كيقول شي حاجة ومن بعد كتقول لي ايوا، زعما ومن بعد، ايوا ومن بعد، هي هذيك so. So what, so what، ومن بعد شنو؟ ايوا ايوا، so what. وعندنا عاوتاني other. Others هما الاخرين ولا حوايج اخرين، others, the others. L'exemple اللي عندي هنا هو look the other way, look the other way. شي واحد كنقول ليه look the other way، يعني شوف من شي طريق اخرى. والمعنى الحرفي ديالها هو هذا، ولكن المعنى ديال هذه الجملة في English هو دير عين ميكا. Look the other way، دير عين ميكا، يعني تجاهل، تجاهل انك شفتيني ولا شفتي هادشي اللي كندير، تجاهلني، تجاهلني، تجاهل. Look the other way يعني دير بحال الا ما شفتي والو. Look the other way. Way هو الطريق ولا الطريقة، بجوج على حسب السياق. Look the other way، دير تجاهلني ودير عين ميكا. هي هذا مكان، هذه هي الطريقة باش كنعبروا عليها، look the other way. The other هو الاخر. Than، هاد than شفناها déjà في واحد الحلقه، than فاش كنا كنهضروا على more, less، فاش كنا كنهضروا على the comparison، فاش كنا كنكومباريو جوج د الحوايج ولا كثار، ولا كنكومباريو حاجة مع الجميع ولا شي حاجة بحال هكا، than. More, more expensive than. Okay، هنا more than you think، كثر ما كتصور، كثر من ما كتصور، كثر من هي هاد than، كثر ما كتصور، more than you think. شي واحد سولك على شي حاجة وقلتي ليه كثر مما كتصور. كاين عاوتاني هاد then، then. هنا ماشي a، هنا e، كتكتب ب e وعندها المعنى مختلف تماما على هاد الاولى، than. L'exemple اللي عندي هنا هو turn right then turn left, turn right then turn left. دور على اليمين ومن بعد دور على اليسار. ومن بعد يعني l'action اللي جاية من بعد، هي تما فاش كنستعملوا هاد than, then, then. وممكن عاوتاني حتى هي تكون في السؤال، نسول شي واحد then, then what. الا شي واحد قال لنا شي حاجة ولكن داكشي ما كاملش وكنقول ليه ومن بعد شنو، ومن بعد، من بعد شنو، يعني ممكن تكون so. هنا كنستفسر على شي حاجه، يعني كنسول على باش نفهم مزيان، so ومن بعد. ولكن هنا ومن بعد راه فهمت déjà الاولى، غير هو ما كمل ليناش شنو غنديرو من بعد. قال لي turn right، ولكن انا عارف باللي مازال ما وصلتش، وكنقول ليه هو ومن بعد، وكيقول لي then turn left، يعني دور على اليمين من بعد دور على اليسار، then. وهذه مختلفة تماما المعنى ديالها مع than هذه فاش اللي كنستعملو في المقارنه. هذا ما كان الخوت، نتلاقاو ونشوفوا في الحلقة الجاية باش نستافدوا عاوتاني كيف ما العاده. تشاو.